السلام عليكم، اهلا بيكم في كورس صناعة فيديوهات السبورة البيضاء. وهنتعرف مع بعض على حركة المورف. طبعا احنا يمكن اتكلمنا عن حركة المورف لما جينا شرحنا التطبيق العملي على اول محاضرة. وجينا شرحنا الجزء الخاص بالمنقلة والمسطرة وازاي نحط المنقلة وبعد كده نرجع نشيلها تاني. واحنا ساعتها قلنا ان في طريقتين لحركة المورف، ساعتها شرحنا طريقة وقلنا الطريقة التانية هنشرحها في المحاضرات بعد كده. النهاردة هنعيد شرح الطريقة اللي فاتت وهنشرح الطريقة التانية. تعالوا كده نسترجع مع بعض حركة المورف اللي عملناها ساعة المنقلة والمسطرة. احنا قلنا أول حاجة بنجيب منقلة، بعد كده بنجيب مسطرة، كنا بنخليها بالوضع ده، بعد كده بنظبط الاعدادات بتاعه المسطره طبعا حسب منطقيه العرض. قلنا ايه، المنقله مش هتترسم ولكن هتبقى موف ان، وهنحركها مثلا من الاتجاه ده ونختار ليها اللي هي الايد اللي ليها صباعين ونقول له موافق موافق. نيجي بعد كده للمسطره، قلنا برضو هنخلي الحركه بتاعتها عباره عن موف ان، وهنجيبها من الاتجاه ده ونخلي هنا برضو الايد اللي لها صباعين ونقول هنا ايه، موافق. نيجي بعد كده الجزء اللي ظهر قدامنا ده احنا بنسميه الفريم او الجزء اللي بيظهر على شاشة الفيديو. قلنا عشان نعمل حركة مورف هنا احنا بنختار اي صورة تانية ونحطها بره الكادر ده نهائي او بره الفريم ده خالص ونعمل لها ايه، المورف. فتعالوا كده نجيب صورة، اي صورة طبعا، وليكن هناخد مثلا الكتابة دي فيديوهات السبورة البيضاء، وهنحطها في فريم او بره الشاشة دي نهائي خالص اهي. بعد كده نرجع لشاشة مين، المنقلة والمسطرة، وبنثبت الكاميرا بتاعة الصورة الأخيرة اللي هي فيديوهات السبورة البيضاء على كاميرا المنقلة والمسطرة. نيجي بعد كده نخش على الإعدادات بتاعة فيديوهات السبورة البيضاء ونخلي هنا الحركة اللي هي المورف، وطبعا كلير ان طبعا هنا احنا محتاجين بقى ان الايه، المنقلة تختفي، فهنعلم على كلير ايتم. وبعد كده طبعا المورف بيكون من حركة الايه، المنقلة. يعني معنى كده اظهر فيديوهات السبورة البيضاء واخفي مين، المنقلة. وبنخلي هنا الانيميشن بتاعها 0 والترانزيشن برضو هنا 0، ونخلي البوز زي ما هو اللي هي نص ايه، نص ثانية والموافق. وتعالوا كده نجرب العرض مع بعض، بس ايه، نتأكد تاني من وضع الكاميرا، الغي الكاميرا القديمة ونحط الكاميرا الايه، الجديدة، ونعمل بريفيو. حط المنقلة، بعد كده المسطرة، بعد كده المنقلة ايه، اختفت. طبعا هو عمل عشان ايه، الزوم ان، فاحنا هنشغلها تاني ونلغي الزوم ات اند. شوفها كده تاني اهي، اتشالت واتحطت الايه، المنقلة. عندنا بقى في طريقة تانية، اللي هي بقى الطريقة التانية، احنا هنسيب دول تاني كده ونعمل الطريقة التانية. برضو هندرج المنقلة، بعد كده هنجيب المسطرة وليكن هنخليها بالوضع ده كده، ونحاول نصغر المنقلة شوية، وهنيجي بقى للمنقلة ونعمل لها ايه، كوبي وبيست في نفس المكان هو، ولكن طبعا بنخليها بعد الايه، بعد المسطرة. نيجي بقى للصورة التانية واختار هنا اللي هي مورف وكلير ايتم من اللي هي المنقلة دي، وهنا بدل ما هي بقى سوليد 100، احنا قلنا السوليد هنا بتخفي الصورة نهائي، فانا بخليها 0 واقول له ايه، موافق. تعالوا كده بقى ايه، طبعا نرجع نظبط اعدادات المنقلة دي تاني اللي احنا قلنا موف، ونخلي حركة الهاند اللي هي الايد دي موافق، والمسطرة نفس النظام هتبقى موف ان، ونخلي حركة الهاند كده ونختار الايد دي، وابدأ اظبط الكاميرا على الوضع ده ونعمل بريفيو من الوضع ده كده. هيحط المسطرة هنا. ايه اللي حصل بقى، عشان التوقيت بتاعها بقى، نيجي نرجع هنا للتوقيت واخليه هنا ايه، 0، والترانزيشن برضو هنا ايه، 0. وتعالوا كده نشغلها مرة تانية بريفيو.
حط المنقلة بعد كده المسطرة واختفت الايه المنقلة اهي. يبقى اذا احنا كده عملنا الطريقتين بتاعة الايه المورف، واظن الطريقة التانية كمان اسهل من انك انت تحط صورة وتطلعها بره الفريم، وخاصة لو انت محتاج تعمل زوم اند اللي هو الوضع الزوم بتاع نهاية اللقطة او الشاشة. احنا ممكن نجرب مثال تاني لحركة المورف مثلا، وليكن واحنا كمدرسين وبنشرح مثلا وبنحط علامة صح او خطأ، فانا ممكن احط علامة صح وارجع اشيلها واحط مكانها علامة خطأ. فممكن مثلا نشوف كده علامة صح هنا، نقول مثلا هنا رايت GHT ونجيب علامة صح. شوف كده علامة صح مناسبة. ممكن نختار اي ممكن العلامة دي مناسبة اهي، نصغرها كده. ممكن نغير الشكل بتاعها مثلا، بدل ما هي اخضر، طبعا احنا قلنا بنتغلب على الشكل ازاي، نيجي هنا طبعا هنا لا هنا فول كولر، فانا ممكن اختار اللون الاسود. طب لو ملهاش هنا فول كولر نختار اللي هو شيل اوت ونختار الظل بتاعها اللون الاسود. نيجي بعد كده بقى محتاجين بعد ما بتظهر علامة الصح تبدأ تتحول الى علامة خطأ في نفس الوضع هو. فابدأ اهي اجيب صورة تاني بقى اللي هي طبعا ممكن نكتب هنا كمان اللي هي علامة الاكس واقول له هنا جو. اهي بدأت تظهر معاك اهي اكتر من علامة. ممكن نختار مثلا احنا العلامة دي ونبدأ نصغر حجمها بحيث تكون متناسبة. كده ونخلي لونها اللون الاسود هنا اهي. طيب عاوزين بقى احنا نعمل مورف للصورة التانية اللي هي علامة الاكس او الخطأ من علامة الصح. فانا باجي على اعدادات الصورة التانية واختار الحركة هنا اللي هي مورف. طبعا احنا محتاجين ان هي تختفي، فانا هعلم على كلير ايتم واختار بقى حركة المورف من فين، من اخر صورة. ونخلي طبعا التايم هنا بتاعها انيميشن 0 والترانزيشن 0. ونبدأ كده نثبت الكاميرا على الوضع ده ونقول هنا بريفيو من الصورة دي. حط علامة الصح اتحولت الى علامة خطأ. لو انا عاوز اخلي يحط الاتنين على بعض بحيث ما يشيلش علامة الصح، طبعا هنيجي هنا بدل ما هي كلير ايتم احذف علامة الصح اللي عندها. وتعالوا كده نعمل بريفيو. حط علامة الصح وحط عليها علامة علامة الخطأ. طبعا احنا ممكن نستخدم كمان حركة المورف كمان وخاصة مع مدرسين مادة العلوم في مثلا شرح اللي هي كواكب المجموعة الشمسية او دوران القمر حول الارض. احنا ممكن نجيب مثلا هنا صورة الارض اللي هي ايرث، ممكن نختار مثلا الصورة دي كويسة معبرة، نصغرها. طبعا نخلي الاعدادات بتاعتها طبعا دي درو عادي، وهنا الانيميشن بتاعها مظبوط. نيجي بعد كده نجيب بقى صورة القمر، هنقول مثلا مون. نختار اي صورة معبرة للقمر، وليكن مثلا ممكن نختار الصورة دي ونصغر حجمها. ده القمر. نجيب بقى المدار اللي هو عبارة عن سيركل دايرة، هقول هنا سيركل. ممكن ناخد مثلا وليكن الدايرة دي ونحاول نخليها كمدار، شكلها طبعا بيضاوي بحيث
ونبدأ. طبعا هنا تحس ان القمر جاي ورا المدار، فاحنا بنعمل ايه؟ بنحرك الدايرة نخليها بعد كوكب الارض وبعد كده القمر، بحيث يجي القمر ايه فوق الخط. طبعا احنا عاوزين بقى نخلي القمر ايه بيدور حوالين كوكب الارض. بنعملها ازاي؟ نيجي مثلا للصورة دي وبنسخها، اقول هنا كوبي وبلزقها بيست واحطها مثلا هنا، بعد كده كوبي تاني وبيست ونحطها مثلا هنا، بعد كده نسخة كوبي وبيست واخد الصورة دي كده. حطينا 4. نيجي بقى نعمل المورف ازاي؟ طبعا نثبت الكاميرا عليهم كلهم على الوضع ده عشان ما ننساش. طبعا احنا ادي اول ايه صورة اهي. نيجي على الصورة التانية اللي هي دي ونبدأ نخلي هنا المورف من ايه بقى؟ من اخر صورة اللي هي دي. طبعا احنا محتاجين هنا لازم نخليها كلير ايتم، ونحاول نخلي اللي هو ايه الانيميشن 0 والترانزيشن 0. نيجي بعد كده للصورة اللي بعدها نخليها برضو مورف واللي كلير، ونخليها من اخر صورة اللي هي دي، ونخلي الانيميشن 0 والترانزيشن 0. نيجي اللي بعدها لدي ونخلي هنا الحركة مورف برضو كلير ايتم، ونخليها من اخر صورة اهي، ونخلي الانيميشن 0 والترانزيشن 0. وتعالوا كده نشوف الايه الشغل بتاعنا. طبعا يفضل اول صورة دي منطقة العرض بقى تظهر بدل ما هي درو كأنها ايه كانت موجودة وبدأت تظهر، اللي هي فيد ان. ونبدأ نشوف منطقية العرض. تعالوا كده نبدأ من اول الايه اللي هي كوكب الارض اترسمت، ظهر المدار، القمر الاول، بدأت الحركة بتاعته اهي. مثلا لو احنا بنعمل ممكن نستخدم حركة المورف لو احنا مثلا بنعمل فيديوهات عن كرة القدم او عن الرياضة، نشوف مثلا ازاي بتتحرك كرة القدم. فنعمل مثلا هنا هقول هنا بول كرة، نختار اي صورة لكرة، نختار اي صورة هنا معبرة، ممكن الصورة دي ونصغرها اهي، نعمل لها كوبي وبيست وناخد الصورة التانية في المكان ده. طبعا نثبت الكاميرا على الوضع ده كده، نعمل المورف من الصورة التانية، قول هنا اخليها بقى دي ايه مورف وكلير ايتم، ومن اخر صورة اللي هي صورة الكرة، ونخلي هنا ايه الزمن 0 و0. بس نيجي بقى عشان تظهر الكرة كمنطقية العرض، الكرة وهي بتتحرك بتلف حوالين نفسها، فانا محتاج اعمل لها زي روتيت. فبنخلي مثلا الدوران هنا يعني 180 او مضاعفتها، ممكن 180 360، وكل ما نزود الروتيت كل ما بتظهر منطقة العرض اكتر. فممكن مثلا نخليها 360 ونقول ايه موافق، ونبدأ نعمل بريفيو ونشوف كده. طبعا هنا ايه ظهرت مرة واحدة، فعشان تظهر حركة الكرة هنضطر ان احنا ايه نخلي هنا الزمن في زمن مدة كبيرة وليكن 4 أو 5 ثواني. وتعالوا كده نشوف. بص الكرة بقى بتتحرك ازاي، كأنها بتتحرك منطقية اهي. طبعا عايز تخليها تلف اكتر، نخلي ايه نزود قيمة الدوران ده، بدل ما هي مثلا نخليها 720. عايز تخليها اسرع قلل الزمن شوية، خليها مثلا 3 ونشوف كده العرض بتاعها ازاي.
بريفيو من الوضع ده. رسمت الصورة اهي وبدأت تتحرك وبدأت ايه تعمل الدوران روتيت. يبقى اذا من الحركات المهمة جدا في برنامج الفيديو سكرايب هي حركة الايه المورف، وبتدي الرسمة او المشهد بتاعك كأنه حاجة حية كده من الايه من الطبيعة. ممكن كمان نعمل حركة المورف لحركة السيارة على الطريق. تعالوا كده نجيب ايه مثلا سيارة، نقول هنا كار، ونشوف اي سيارة كده ايه مناسبة. طبعا احنا ممكن نختار السيارة دي. طبعا السيارة دي هتخلينا بقى، يمكن شرحنا احنا حركة الموف ان قبل كده. لو احنا بس عايزينها بتتحرك نجيب بقى طريق، هقول رود، ندور على رود مناسب. ممكن ناخد طريق زي ده. نيجي هنا بقى نجيب الايه السيارة ونحطها، طبعا جاية وراها فبنعكس، اجيب الطريق مكان السيارة وبعد كده السيارة اهي نحطها على الطريق. نعمل بقى اللي هي ايه نسخة من السيارة تاني، كوبي وبيست، وناخد السيارة نحطها هنا كده. طبعا احنا بنعمل لها حركة هنا ايه مورف وليس حركة موف ان، لان احنا ممكن بنفس المشهد ده كده لو احنا لغينا السيارة التانية اللي احنا عملنا لها كوبي كده نلغيها، ممكن نخلي السيارة تتحرك كحركة هنا ايه. نثبت الكاميرا الاول على الوضع ده كده، ونيجي للسيارة هنا ونخليها موف ان، وبتيجي من هنا. ونحاول بقى نلغي الهاند هنا، طبعا هنا المنطقيا وهاند مفيش ايد خالص بتسحب الايه السيارة. ونبدأ نخلي بقى منطقة العرض الطريق هنا بدل ما هو درو هيبقى فيد ان، ونبدأ نشغل بقى من الوضع ده كده. طبعا احنا جت وقفت هنا ليه؟ لان احنا كنا حاطين اساسا المفروض الصورة تتحط في المكان ده كده. نعمل بريفيو تاني اهي. طيب لو عايزين بقى نفس الحركة دي بقى بس نعملها على ايه؟ على المورف. هنختار نسخة من الطريق بيست، ونختار نسخة هنا، والسيارة برضو كوبي، وناخد منها نسخة نحطها هنا بقى، ونختار نسخة تانية ونحطها هنا. طبعا المفروض الطريق ده دي هتيجي هنا كده، والسيارتين دول كده. نيجي هنا بقى للسيارة الأخيرة دي بقى نعمل لها المورف من آخر حاجة. السيارة الأخيرة ونخليها كلير ايتم، ونخلي البوز نص ثانية والانيميشن 0 والترانزيشن 0، ونبدأ نعرض المشهد ده من الطريق. طيب نحاول بقى نزود الزمن عشان تبان ان ايه السيارة بتتحرك. خليها مثلا 3 ثواني. نيجي بس السيارة الأولى بدل ما هي موف ان نخليها ايه كأنها فيد ان، بتظهر بعد ايه اختفاء. ونبدأ نعرض السيارة اهي، بدأت السيارة ايه تتحرك موف ان. طيب ممكن كمان نرسم حركة السيارة بشكل تاني. نجيب رود برضو طريق تاني بقى، رود، ناخد مثلا وليكن الطريق ده. نحاول بس ان احنا نجيب مشهد جديد، نثبت الكاميرا على الوضع ده. ممكن نخليه هنا
فيد ان. نبدأ بقى نشوف سيارة كار. عاوزين بقى هنا سيارة بقى اما مدياك وشها بتتحرك عليك او مدياك ظهرها وبتبعد عنك، فنشوف بقى اي صورة تكون مناسبة تنفع. ممكن الصورة دي، هنحاول نشوف صورة، ممكن الصورة دي، نشوف صورة تانية. ممكن ناخد الصورة دي، بس بدل ما هي لونها كده ممكن ايه نعدل اللون بتاعها. ممكن بدل ما هي فول كولر نخليها اوت لاين بحيث تبقى ايه واضحة. ونبدأ هنا ايه نحط السيارة مثلا كأنها طبعا موجودة من بعيد اهي، وكل طبعا ما بتقرب عليك بتبدأ السيارة بتوضح اكتر. ده كده اللي هو ايه الوضع بتاعها. هنسخها بقى كوبي وبيست، واخد منها النسخة التانية ونحطها مثلا هنا. طبعا لما بتقرب عليك بتكبر الصورة، فنحاول ان احنا ايه نكبرها، ونثبت الكاميرا على الوضع ده كده، ونيجي بقى مورف من الصورة التانية، مورف، وهنا نخليها كلير ايتم، ومن الصورة الأخيرة اللي هي دي ونخلي انيميشن 0 والترانزيشن ايه 0. وتعالوا كده نجرب من اول الطريق. هنا اهو ظهر الطريق، اترسمت السيارة، بدأت تتحرك اهي. طبعا لو انا عايز نخلي الحركة ببطء ازود الرسم، بدل ما هي هنا مفيش خالص زمن اخليها بقى ممكن مثلا 3 ثواني، والترانزيشن نخليها 0. تعالوا كده نجرب تاني. كأنها بتتحرك حركة طبيعية جدا. وبكده نبقى احنا انتهينا من محاضرة النهاردة. يا رب نكون استفدنا. طبعا محاضرة النهاردة من المحاضرات المهمة جدا، فياريت نحاول نطبق عليها الجزء اللي احنا خدناه النهاردة.